في غوسيت جديده. الوغ اليوم ان شاء الله راح نديرو كيف لي براوني ولا البراونيز، كل واحد كيفاش يسمي هاد لو غاتو وكل واحد كيفاش يحضروا. كاين يديروا بلي كونكاسي بالمكسرات، كاين يديروا بلي فروي بالفواكه، وكاين اللي يخليه سامبل غير بالشوكولا. انا لا ميثود ديالي طريقتي في تحضير لي براوني ولا البراونيز بزاف هايله ما شاء الله. نزيد فيه واحد لاطوش اللي تعطيلو بنه على بنه. انا نخدم لي براوني ديالي بلي فروي ساك فوالا بالفواكه الجافه، نزيد فيه شويه زبيب ونزيد فيه شويه مشماش مجفف دي زابريكو سيشي، ونزيد فيه تانيك شويه عينه اللي هما لو برونو هو البرقوق المجفف. شوفوا قد ما نقول لكم هاد لي براوني يجوا بزاف بنان فرانشمون والله ما نوفي حقهم. نتمنى ان شاء الله تجربوهم، تشاركوني تطبيقاتكم، تفرحوا بهم وتستبنوا بهم. تبعوا معايا لي زانغريديون. عندي هنايا 120 غرام تاع الزبده، وهنايا 150 غرام تاع لا فارين، وهنايا 4 حبيبات ولاد الدجاج، وهنايا عندي 60 مليلتر تاع الزيت، هنايا عندي 150 غرام تاع السكر، وهنايا عندي 300 غرام 300 غرام تاع الشوكولا. درت انايا ان ميلونج بين شوكولا اولي وشوكولا نوار. تقدروا نتوما ديروا شوكولا اولي برك شوكولاطه بالحليب، ولا شوكولا نوار شوكولاطه سوداء، سينو نديروا ان ميلونج كيف دون لي دو كا لي براوني تاعكم حيجوكم بنان. فوالا هنايا عندي حفنه صغيره تاع الجوز، هنايا عندي رشه تاع الملح، هنايا عندي 30 غرام تاع الكاكاو، وهنايا عندي حفنه صغيره تاع الزبيب. فوالا كيما راكم تشوفوا معايا راني منفخاتو في الماء، رنختو في الماء ما نديروهش يابس فوالا حتى يطرى ويتنفخ. ابري كي نكون راح نستعملو بيان سور نصفيه ونقطرو بيان من الماء ديالو. هنايا كيما راكم تشوفوا معايا فوالا في كاسرونه حطيت الماء ديالي يغلي بيان، وحطيت عليه هذيك 120 غرام تاع الزبده، وراني حنضيف عليه هذوك لي 300 غرام تاع الشوكولا فوالا، ونخلوه يذوب سور ان بان ماري. هاد لي دو زانغريديون الزبده والشوكولا نخلوهم يذوبوا سور ان بان ماري اللي هو حمام مريم. فوالا نخلوهم يذوبوا في غردهم ونرجع معكم. كيما راكم تشوفوا معايا لو ميلونج تاع الزبده والشوكولا راهم يذوبوا فوالا، ما بقاش بزاف يذوبوا كومبليتمون، لازم يذوبوا كامل فوالا. فريمون كي ديروا لو ميلونج بين شوكولا اولي وشوكولا نوار فريمون لا يعطيكم ان تري بون غو، يعطيكم مذاق هايل. فوالا ذوبوهم مليح. فوالا من جهه واحده اخرى نجيو نكملوا لا بريباراسيون تاع لو غاتو ديالنا. هنايا فيه ان ريسيبيون درت هذوك 4 حبيبات ولاد الدجاج، نزيد عليهم هذيك الرشه تاع الملح، ونزيدوا عليهم هذيك 150 غرام تاع السكر فوالا، ونخلطوهم غير بلو فوي مانويل فوالا، نخلطوهم بيان حتى يبيض لنا شويه هاد لو ميلونج هاد الخليط هكذا، غير بلو فوي خدموا حتى يذوب لنا كامل هذاك السكر. بون اللي حبيت تخدم بلو باتور تقدر تخدم، بصح حاجه سهله عمليه سهله ولا كونتيتي ماشي كبيره، غير بحبيبات ولاد الدجاج مع شويه سكر تقدروا تخدموهم غير بلو فوي مانويل فوالا حتى تشوفوا داك السكر ديالكم داب. بعد ما خلطت الولاد الدجاج مع السكر وبيض لي شويه داك الخليط وميم السكر داب لنا، هنايا نضيفوا هذيك 60 مليلتر تاع الزيت توجور نخلطوا باش لي زانغريديون تاعنا كامل يتخلطوا. هنايا اللي حبت دير رشه تاع لافاني تقدر دير، بصح انايا ما نستعملش بويسك انا حنستعمل الشوكولا. الوغ لو غاتو ديالي ولا لي براوني ديالي راهم راح يجوني اروماتيزي بالشوكولا، بصح اللي حبيت دير رشه صغيره تاع لافاني تزيد ما كاش مشكل. هنايا هاوليك لو ميلونج تاع الشوكولا والزبده ديالنا بعد ما دابو في لو بان ماري وخليته برد شويه فوالا، نحبطوه كامل نضيفوه على الخليط تاع الولاد الدجاج والسكر والزيت توجور ونواصلوا التحراك فوالا. حركوا بيان بالفوي فوالا رابيدمون شويه، وكما قلت لكم خلوا هذاك لو ميلونج تاعكم تاع الشوكولا مع الزبده اللي ذوبتوهم يبرد شويه باش لي زو تاعكم ما يطيبوش، باش الولاد الدجاج تاعكم ما يطيبوش فوالا. حركوا بيان غير بالفوي، خدموه بيان باش لي زانغريديون ديالكم كامل ينسجموا بيان فوالا. هنايا نزيد هذيك الحفنه تاع الزبيب اللي قلت لكم كنت رنختها في الماء وخليتها تنفخت بيان، ونزيدو كيف هذيك الحفنه تاع الجوز مكسر، ما ديروش هكاك حبات فوالا. اللي حبت تستغنى على الجوز والزبيب ما تكلفش روحها معليش ما فيها والو، تخدم غير بالشوكولا ولي براوني تاعها يجوها ما شاء الله وبنان
فوالا نخلطو كامل بلو فوي، توجور نخدمو غير بلو فوي. فوالا نخلطوهم بيان باش يجونا ايباربيي كامل. كي تكونوا تاكلوا الحبه تاع لي براوني ديالكم تلقاو هذاك الجوز وهذاك الزبيب ايباربيي مبعتر كامل في لو مورسو ديالكم. فوالا وهنايا كيما راكم تشوفوا معايا راني رايحه نستعمل هذيك 150 غرام تاعي تاع الفارينه. فوالا نزيد عليها هذيك 30 غرام تاع الكاكاو. بيان سور الكاكاو ولا فارين تاعكم لازم تغربلوهم باش تحصلوا على دي براوني خفاف. فوالا نصفوهم كامل نغربلوهم بيان. فوالا شوفوا باش لي غرومو كامل ما يطيحوناش في لو غاتو ديالنا. فوالا ويلا رماركيتو ما استعملتش اليوم لا ليفور شيميك، ما استعملتش خميره الحلوى. لي براوني ديالي انايا ما نستعملش فيهم خميره الحلوى سينو يجونا شغل ان كيك. فوالا كي ديروا لهم لا ليفور شيميك يجيكم ان كيك ما يجيكمش كامل لو غو تاع لي براوني. فوالا لي براوني هما في الصح يجوا معلكين من الداخل. فوالا ديك الشوكولا مع هاد لاباتيرو تجينا شغل ان ميلونج معلك ويجينا بزاف بنين. لو كان ديروا له لا ليفور شيميك خميره الحلوى حيجيكم شغل ان كيك ولا شغل مسكوتشو. الوغ دو بريفيرونس ما تستعملوهاش. فوالا وندخلوا كامل هذيك لا فارين مع الكاكاو. فوالا مع لي زانغريديون كامل الاخرين غير هكذا غير بلا سباتول خلطوهم بيان حتى ينسجموا لنا كامل. كما شفتوا عمليه بزاف سهله. لا ريسيت تري تري فاسيل ا فير، اي وحده فيكم تقدر تستعملها. فوالا خلطوهم كامل حتى ينسجموا لكم كامل هاد لي زانغريديون كيف كيف. فوالا بعد ما نسجموا لي كامل هادوك لي زانغريديون هاي ليك لاباري ولا الخليط اللي تحصلنا عليه فريمون ريحه الشوكولا ولا راهي دايره حاله شهيتكم في الجنه ان شاء الله. فوالا كيما راكم تشوفوا معايا هنايا جبت لو بلاطو ديالي لي يدخل لو فور. بيان سور غلفتو كامل بالبابي كويسون. اليوم استعملت انايا ان بلاطو شويه كبير كيما نقولوا بلاطو فاميليال حجم عائلي. نتوما الا استعملتوا هذوك لي بلاطو صغار هذوك تاع الحديد سامبل نورمال تاع الفور قسموا المقادير تاعكم اون دو. فوالا نفرغ كامل لاباري ديالي تاع البراونيز في لو بلاطو. فوالا نحطوها كامل هكذا ونمشو كامل لاباري ديالنا ولا الخليط ديالنا تاع لي براوني نمشوها كامل في لو فون تاع لو بلاطو هكا باش تبان لكم بيان. لحقوها كامل لي زيكستريميتي تاع لو بلاطو ديالكم وما ديروش جهه طالعه وجهه حاطه. فوالا غير هكذا ستوه بيان ديروه كامل لو ميم نيفو باش تجيكم خدمه متقونه ومتحوفه. فوالا بعد ما ستوينا كامل لاباري ديالنا تاع لي براوني في لو بلاطو جي بريشوفي مون فور ا لافونس. شعلت لو فور ديالي ا لافونس على 160 دوغري 160 درجه. ندخلو لي براوني ديالنا يطيبوا ما ياخذوناش وقت كبير في الطياب ماكسيموم 20 دقيقه سولون لو فور ديالكم. كي تشوفوا لو غاتو ديالكم نشف ما طولوش عليه ديجا طياب تاع الشوكولا ولا طياب تاع الكاكاو شفتوا بلي ماشي ساهل تمتم يتحرق ودي فوا ما نفيقولوش حنا نقولوا بالك مازال ما طابش وهو طاب باسكو لا كولور ديالو ما. الوغ كي تشوفوا لي براوني تاعكم نشفوا وطلعوا شويه ومن الفوق داروا لكم اون بيتيت كروت ولا داروا لكم تشقاق تماتيك تعرفوا بلي لي براوني ديالكم نجحوا لكم وطابوا لكم. نحطهم في الفوق ونتلاقاو ان شاء الله بعد ما يوجدوا. فوالا بعد ما وجدوا لي براوني ديالي هذا وين خرجتهم من الفوق. شوفوا كيفاش طابوا ما شاء الله. راكم تشوفوا هاد لي فيسور هادوما هاد التشققات اللي راهم عليه هذا دليل هذه اون بروف على انه لي براوني ديالكم نجحوا لكم. فوالا ميم هاد لا كروت الفوقانيه هاد القشره شغل اللي راكم تشوفوا فيها ان مارون كلير لازم تخرج لكم في لي براوني تاعكم باش تعرفوا بلي لي براوني تاعكم لا ريسيت تاعكم نجحت لكم. بون نتاكدوا ولا لي براوني تاعنا طابوا باسكو قلت لكم ما يطيبوا ما يشدوناش بزاف وقت في الطياب. هنايا بان كوردون فوالا نبيكيوهم هكذا ونشوفوا اسكو نشفت لنا اسكو لا ان كوردون ولا ان بيك ولا كيف ونشوفوا اسكو جبدناه ناشف اسكو لا. فوالا لي براوني تاعنا طابوا ما شاء الله. فوالا بعد ما خليت لي براوني ديالنا بردوا كومبليتمون هنايا نجو نديروا لهم كيف لا ديكوراسيون. كيما راكم تشوفوا معايا عندي هنايا كونتيتي تاع الشوكولا اتارتيني ذوبتها شويه في الميكرووند وبالبانسو نبداو ندهنوا البراونيز ديالنا. فوالا ندهنوه كامل بالشوكولا باش لا ديكوراسيون ديالو تلصق لنا فاسيلمون. فوالا دهنوا كامل السطح ديالو هكذا. ديجا ميم هاد الشوكولا حتزيد لكم في لو غو تزيد لكم في البنه. فوالا دهنوه كامل حتى تكملوه كاع ليتيك. فوالا
فوالا بعد ما دهنت كامل لو غاتو ديالي دوكا تيك ندوزو كيف لا ديكوراسيون. كما قلت لكم اليوم لي براوني تاعنا راح نديروهم بلي فروي ساك بالفواكه الجافه. عندي هنايا مشماش فوالا قطعته صغير صغير هكذا دي بتي مورسو، وهنايا عندي العينه اللي هما لي برونو ولا البرقوق مجفف كما قلت لكم. هذه العينه المعروفه فوالا. نبداو لا ديكوراسيون ديالنا. نديروا لهم كاع من الفوق هكذايا، نزربوا لهم كونتيتي تاع المشماش وكونتيتي تاع العينه هكذا كامل. فريمون حيزيدوا لكم في البنه. ديجا لداخل رانا طيبناه كما شفتونا بزبيب، وكي تزيدوا لا توش تاع هاد لي فروي ساك لي براوني تاعكم حيجوكم بزاف بنان. فوالا وهنايا كيما راكم تشوفوا معايا درت شويه شوكولا اتارتيني في اون بوش ادو جيتابل، ونديرو هكذا دي زيغزاغ على لي براوني تاعنا، اون توش تاع لا ديكوراسيون. فوالا عملك لي براوني ديالنا ولا البراونيز في الشكل النهائي بعد ما كملت لهم كامل لا ديكوراسيون. كما راكم تشوفوا فيهم جاونا ما شاء الله هايلين. فوالا زدت لهم اون بوتيت توش بشوكولا بلون. شوكولا بلون حتعطيهم تاني بنه هايله. فوالا كيما شفتوا معنا طريقه التحضير بزاف سهله. لي زانغريديون تاعهم ماشي حاجه، ما تكلفوش روحكم، كل وحده ديرهم بلي موايا اللي تقدر عليهم، وباذن الله يجوكم خفاف وبنان. نقسم معكم ان بتي مورسو نشوفوهم كيفاش جاونا من الداخل. فوالا كيما راكم تشوفوا جو ما شاء الله بزاف هايلين، خفاف يتقسموا وحدهم، ومن الداخل باينين بلي مشربين جايين شغل معلكين. فوالا نتمنى ان شاء الله تجربوهم وينالوا اعجابكم. هذه هي لا فيديو تاعنا تاع اليوم. الى عجبتكم ما تنساوش ان جيم ان كومونتير اي ان بارطاج. نتلاقاو ان شاء الله في فيديو جديد مع وصفه جديده. مع السلامه.